واحد الدرجه بزاف اصاحبي، والله بزاف. شوف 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 هادي بزاف، هاد السطاطه انا. واش الاخوان، السلام عليكم. بعدا اليوم ان شاء الله واحد ال vlog جا على غفله. غنشد الطريق من مراكش لكازا على موطور صغير، ماشي هذا هو ال concept، ماشي هو ال vlog، mais ال vlog هو الطريق اللي غنمشيو معاها. ما نمشيوش في l'autoroute، غنمشيو مع طريق عاديه، غنمشيو مع ال régional، وغنمشيو ان شاء الله بواحد ال matériel اللي الهربه تبارك الله غيعجبكم ديال بصح تبارك الله. المهم معنا هاد ال casque ها هو، المهم هذا راه نو من نو لا، المهم casque هذا معروف. ماشي هذا هو اللي غندير، ها هو اللي غندير casque بلدي تبارك الله TGV. هاد ال casque وال moteur، تشوف الموتور معايا في الفيديو، وان شاء الله تكون طريق زوينه ديال بصح. نتمنى من الله من ما يطراش شي عطب شي قني في الموتور ولا شي حاجه. المهم هو ال vidange يلاه درت شويه، المهم ال vidange ضارب شويه، ضارب شي 300 كيلومتر. المهم ال vidange يلاه درت شويه زيت دزالت. ان شاء الله غتكون طريق زوينه الله يسر الله مع ال régional شويه فيها الحفاري، وان شاء الله يعجبكم vlog، وان شاء الله كملوا معايا vlog ان شاء الله. بزاف بزاف اصاحبي، والله جا بزاف، ما يمكنش الصاحبي شي هادي، والله ما يمكن هادي، ما يمكنش اصاحبي، الطراجه بزاف اخويا ما يمكنش. هنا الاخوان وصلنا تقريبا، خرجنا من مراكش بشويه. المهم راح الطريق زوينه تبارك الله، هنا راه واحد الطريق ناضيه وتا الاجواء زوينه صراحه. كان واحد الجو اللي بارد ديال بصح، والموتور غادي مرتاح في الطريق، وتا الطريق خاويه كما كتشوف، الطريق خاوي فيها غير بوحدي. يعني هاد الطريق راه هادشي داكشي اللي كتشوفي في داكشي الفيديو ديال احلام العصر، ما تدوش عليا. المهم راه تبارك الله هادشي راه ناضي. هنا شويه الطريق عمراش، ما هنا راه دخلت لواحد الطريق اللي كيكون فيها السواق وكذا، داكشي علاش عمراش. انا دخلت ال village هنايا بين هلال وما عرفت شنو قريبه. المهم هادي راه بعدت على مراكش ديال بصح، راه تقريبا ضربت نص ديال الطريق. مديوش عليا تبارك الله، طريق ديال زوينه ديال بصح. وهنايا راني تاني انعزل بوحدي في الطريق، غير كاين غير شي كراولاش واحد الدوار تبارك الله خدامه فيه الماكينه كتحصد، وصراحه اجواء ناضين ديال بصح. vraiment الاجواء قليل اللي كيعيشوا. كاينين دراري عندهم تبارك الله ماطر كبار، الدراري عندهم افريكا تينيري، عندهم حتى اصاحبي عندك غير سي 50 وما تخرجش بها. شوف تبارك الله الطريق كي دايره، شو الطريق، شو الطريق تبارك الله ما يمكنش اصاحبي، والله ما يمكن تبارك الله. الصراحه السكوتر السفر ديالو حتى هو راه عالم بوحدو، عنده واحد الحلاوه ديال بصح. ديك اللعبه ديال ملي تكون مسافر على سكوتر، المهم صحاب تيماكس صحاب SH، المهم راهم عارفين هادشي علاش كنهضر. المهم كملوا معايا وشوفوا هاد اللقطه تبارك الله، راه لا اله الا الله زوينه تبارك الله. ما يبان لكم واحد المنظر ناضي. كاين معايا شي واحد، واو الحلاوه، الله يشهد الحلاوه، الحلاوه ديال الحياه. هنا الدراري هنا وصلت تقريبا، دخلت الاقليم جديده. هنايا راه وصلت غادي نبقى الاقليم جديده، يعني بقى لي اقليم واحد وانا نكون في كازا ان شاء الله. قربنا ان شاء الله باذن الله. دابا ضربنا تقريبا واحد، المهم ما عرفتش exact شحال الطريق، mais راه بقات لي شي 120 كيلومتر فحال هكاك ولا كثر، المهم قل ما كايناش كثر من 120 كيلومتر. هذا هو ال concept ديالي تبارك الله. طريق واعر واعر ديال بصح. شوف لي هاد المنظر اصاحبي، راه ما يمكنش، ما يمكنش اصاحبي، راه حلمه، ما يمكنش بوحدك في الطريق والطريق خاوي والطريق بهاد ال qualité، راه ما يمكنش اصاحبي تبارك الله اخويا، ما يمكنش هاد البلايص. المهم اللهم بارك وراه تبارك الله هادشي راه ناضي. الطريق خاوي ما فيها حتى شي واحد غير بواحد. شوف لي هاد الهبطه تبارك الله. شوف بزاف اصاحبي، والله حتى بزاف، ما يمكنش الصاحبي شي هادي، والله ما يمكن هادي، ما يمكنش اصاحبي، الطراجي راه بزاف اخويا، ما يمكنش. هاد البلاصة راه سميتها بولعوان، فيها واحد الواد كبير تبارك الله، ولكن الطريق ديالها راه مكرفصه ديال بصح، ما يمكنش. الطريق كيفاش طايح فيها. والمشكل الاكبر الطريق راه مش زعما كنتي خاوية تبارك الله بزاف، الناس المسافره كيمشيو لنا بزاف، اكثرية صحاب الماطر ولا صحاب الطوموبيلات راه كيمشيو لنا. الاغلبية اللي كيمشيو لكازا سواء كيمشيو من سيدي بنور سواء من اليوسفيه، قليل اللي كيمشي مع الطريق ديال الجديدة. المهم بصراحة علاش هاد البلاصة، حيت تبارك الله فيها شي والله الا تصافيره بعقل تبارك الله، بحال واحد السده سكوتر، ما كاين لا vitesse لا ادرينالين طالع لا والو، سكوتر تبارك الله. هذه هي الحلاوة ديال التسافيره، هي تبارك الله، الحلاوة ديال الموطور، ما كاين لا كثيرين، سير بشوية، هادي بحال هكا normal. تبارك الله تبارك الله. هنا تبارك الله كاين واحد طلع بحال دابا الطريق طالعه، اي تبارك الله راه مكرفصه ديال بصح، راه ما كرهناش اخويا. شوفوا من حال الطرق عندي ال régional، راه ملي كتقول régional كيبان لك غير الحفاري والهدف في الطريق. راه كيما شفتوا الطريق اللي دز منا اللي كنت درتها في الاول ديال الفيديو تبارك الله طريق زوينة ديال بني هلال، mais الطريق ديال بولعوان الدراري راه ما يمكنش شحال مكرفصه. جات في واحد الموقع راه كون كانت شي طريق واعرة راه تبارك الله. شوف تبارك الله تبارك الله. هاو الدراري، هاو غادي دابا تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الدراري، الله يبارك الله يبارك الله يبارك تبارك normal. هنايا راه ماشي شي لعيبة كاع، ولكن تبارك الله زوينة، quand même زوينة، quand même زوينة. هنايا كما كنقولوا حنايا barrage ديال الماء سد، كاين في الجهة الاخرى واحد الشجار ديال الزيتون ومعاه كما كنقولوا حنايا النخال وكذا وداك الشيء، وكاين واحد مول القهوة لتحت، راه كاين واحد ال views ناضي تبارك الله، راه كما كتشوفوا راه زوينة، وهي ماشي شي حاجة ولكن راه زوين، عرفتي تريح هنايا ترتاح. راه هنايا باقي لي تقريبا شي ساعة ديال الطريق ولا ساعة ونص تقريبا، جاية ساعة ونص ديال الطريق. هذه هي بولعوان. تخيل معايا كاين اللي عنده كاين اللي عنده افريكا شوين، كاين اللي عنده تينيري، ناس عندهم ماطر تبارك الله ديال ال off-road ديال ال trail، غيضرب بهم الطريق الله يعيش بهم. تخيل معايا بنادم حاطه في المدينة كيتسركل. دابا من العشية للعشيه. انت خويا غتشري. فهاد اللقطة هضرت على صحاب الافريكا توين والتينيري، المهم صحاب الماطر ديال الخرجات، كاع الماطر الكبار ديال الخرجات هضرت عليهم. قلت انت عندك موتور كبير شاريه ومكتخرجش. دابا هادشي غير اللي شفتوه دابا، هاد البلايص اللي شفتوها راه عادي بالنسبة للناس اللي فيها. انت علاش عندك موتور كبير وما كتخرجش به، ما كتساراش به، علاش شاريه؟ انا كنمشي كنوريكم في الموتور عندي مسكين حطبه كيضرب 150 كيلومتر كيخسر، تبارك الله غادي شاد به الطريق. انا راه كنقول البنادم خاصك تخرج اصاحبي، تقضي تشوف الحياة كي دايرة صاحبي. راه كاين ما يتشاف تبارك الله عندنا في المغرب. ها انت شوف راه طريق زوينة هنايا وتا ال views معاون اصاحبي. شوف تبارك الله هضاب بولوان. طيب بلاش منه بالله، بلاش تشري الموتور اصاحبي. علاش غنمشي ناخذ موتور كبير وغنحطو في الدار ونخرج به ندور فيه في المدينة ونركب ليه pot؟ اخويا ركب ليه standard pot ديالو وخليه ليه وخرج ندور اصاحبي، خرج اصاحبي. شو اصاحبي الحياة تبارك الله. شو دابا الحلاوة ديالها هي هنايا، فهمتي؟ الحلاوة ديالها هي هنايا، تسركل اصاحبي. ها تبارك الله تبارك الله. هادشي اللي كتشوفو الدراري راه 0.50 من داكشي اللي كاين في المغرب ديال المناظر الطبيعية. راه ما شفتو والو، راه كاين شي بلايص لا يهربوا لك تبارك الله ديال بصح. كتشوفوا معايا دابا غير واحد شوية ديال داكشي اللي كاين عندنا كيجيو ليكور الدراري خرجوا اصاحبي. الحمد لله نشكر. الموتور راه هو ديال التسافير. هنايا الدراري راه وصلت للسوالم. هذا راه حد السوالم هادي وصلت ليها. سافرت تقريبا قربت نوصل لكازا، بقات لي تقريبا شي 30 كيلومتر وانا في كازا. تبارك الله السوالم راه من الدخلة ديالها باينة واعرة. واخيرا الدراري وصلنا لكازا الحمد لله. وهنا الدراري رحنا في الدخلة ديال دار بوعزه، راه حنا قربنا نوصلوا للبلاصه ديالنا exactement. رحنا في كازا، هادي راه كازا الدراري الدخلة ديالها دار بوعزه الدراري. من هنا الدراري غندور نطلع للرحمة، ومن تما غندوز نطلع في حالاتي الاول فان شاء الله. الدراري ما كملتش لكم vlog حيتاش سال لي التليفون اللي كنصور فيه من ال charge، مبقاش فيه ال charge. داكشي علاش الدراري غنودعكم هنايا وغنقول لكم راه اول vlog عندي في القناة. وبالنسبة للدراري علاش درت هاد ال casque وما درتش casque الكبير؟ هاد ال casque الدراري بغيت نتمنظر به.